إلهي الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها. الحمد لله على كل نعمة. أستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه. إلهي العفو، إلهي اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي دارت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل إنسان. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النجاة. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدار. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبت وكل خطيئة أخطأت. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك صالح خادم متذلل خاشع أن تصافحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قانا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك صالح من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وأظن فيما عند
عندك رغبة اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقضائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قليل سترت وكم من فوض من البلاء قلت وكم من إثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أبدا له نشرت اللهم أذم بلائي وأفرت لي سوء قالي وقصرت لي أعمالي وقعدت لي أغلالي وأبسني أن في بوداني وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها وبطالي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك داعي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي من طلعت عليه من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملت في خلباتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أهترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد ودودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك والزمني حكمك وبلاؤك
وقد أتيتك يا إلهي بعد تبصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستغفرا منيبا مقرا مذلا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك وذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم فاقبل وذري وارحم شدة ذري وفكني من شر وثاقي يا رب يا رب ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هب لي لارتداء كرمك وصادف برك بك يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من توى إليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي بدعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تذكي من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشدد من آبيته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت لتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر هوت من العلم بك حتى صارت خاشعا وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طاهرا وأشارت باستغفارك مذنبا وكذا الظن بك ولا أخبر بفضلك يا كريم يا كريم يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور
كثير البلاء كثير مدته فكيف التوالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا ابنك الذليل الأجير المسكين المستكين آقای من برا من چگونه خواهد بود عاقبت کارم چی میشه چی به سرم میاد تا از من نگذری چه کنم مولا جان انا عبدک الضعیف من بنده ضعیف و ناتوان تو هم خدا الذلیل در مقابل تو خار و بی مقدار الحقیر المسکین مستکین مولا جانم امشب خیلی ها رو بخشیدی و میبخشیدی رحمت تو شامل حالشون میکنی خدا میشه منم ببخشی آقای من میشه ما رو هم مورد رحمتت قرار بدیم اگه ببخشی امام زمان خوشحال میشه اگه نبخشی شیطان خوشحال میشه خدا مولا جانم مگه خوشحالی امام زمان برات محبوب تر یا الهی و ربی و سیدی و مولا لعی الامور الیک اشکو و لما بماعد جوابکی لعلیم العذاب و شدت عمل طول البلاء و مدته فلئن سيرتني للعقوبات مردامك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فأبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على غضبك فكيف أصبر على فراقك وهبني يا إلهي صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النذر إلى كرامتك أو كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأذجن إليك بين أهلها ضجيجا آمني ولا صرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادينك أين كنت يا ملك المؤمنين يا غاية آمال العارفين
يا غياثا يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاقت عذابه بمعصيته وهو بسبعين اتباعها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسانه لتوحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من علمك ورأفتك ورحمتك أم كيف تعلم النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يعلم لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتغلغل بين أتباعه وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجر زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتبه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الذنب بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما غاملت به المبندين من برك وإحسانك فباليقين أنت ولولا ما حكمت به من تأديب جاهليك وقضيت به من خلاد والديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مغرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المالدين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدأ وتتملت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي أتمتها وأكرمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تبلي في هذه الليلة خدایا همین امشب منو ببخش خدا و فی هذه الساعه همین الان عفومون کن مولا جانم کل جرم اجرمته و کل ذنب اذنبته و کل قبیح
أسررت وكل جهد عملته كتبت أو أعلنته أخفيت أو أظهرت وكل سيئة أمرت بإسقاط الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جباري وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنه وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت ومتوفر أثني من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رزقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا رب يا ربي أسألك بعدك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك مبسوطا خدایا کاری کن پیوسته در راه خدمتت به تو قدم برداریم خدا و اعمالی عندک مقبولا خدایا اعمالمون رو طوری قرار بده که همه مورد قبولت قرار بگیر خدا حتی تکون اعمالی و مرادی کلها وردن وامدا و حالی فی خدمتک سرمدا یا سیدی یا من علیهم اولین یا من الی شکوت احوالی یا ربی یا ربی یا رب یا ربی رب علا خدمتک جوارگیر عذاب و جوارم رو برا خدمت به خودت نیرو بده خدا و اشدد علی العزیمت جوارگیر و
وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنب منك ذنوب المخلصين وأخافك مخافة المؤمنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرده ومن قادني فكده واجعلني من سلاميك نصيبا عندك وأقرب منزلة منك وأخسم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعتف علي بمجدك وافضني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك بذيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك أمر کردی تو را بخونن و ضمنت لهم الإجابة ضامن استجابت دعا شدی مولا جانم فإلیک یا رب نسبت وجهیم خدایا رو به سوی تو کردم و میکنم و الیک یا رب مدد تو یدیم دستم پیش تو دراز میکنم خدا فبعزت کستجب لی دعایی به عزتت قسم دعامونو به اجابت برسان خدا و بلغنی منای ولا تنزع من فضلك رجایی وكفني شر الجن والإنس من أعدائهم يا سريع الرضا يا سريع يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك الا الدار بیامرز اونی که غیر از داد چیزی نداره فإنك فعال لما تشاء یا من اسمه دوا و ذکره شفا یا من و ذکره شفا یا من اسمه دوا و ذکره شفا خیلی التماس دعا گفتن و مریض دارن خدایا همه مریضامون شفای عاجل عنایت بفرما
خدایا امراض ظاهر و باطن همه منافیت ببخش. خدایا مریضایی که سفارش کردن حاجرم لباس شفا بپوشان، یا من اسم و دوا و ذکر و شفا و طاعت و غنا، ارحم من رأس و مال الرجا. رحم کن به کسی که سرمایش امیده مولا جانم و سلام البکا. رحم کن به کسی که سلاحش گریه است، عشق و ناله است. به هر کسی عشق دادن، حال بکا دادن، خیلی نعمت دادن. خوشحال اونی که عشق و گریه و ناله داره. شب جمعه است، شب زیارتی ابی عبدالله، واسطه اونم امشب حسین علیه السلام. پدر و مادرم به فداش قربونش برم. امام رضا فرمود برا هر چی خواستی گریه کنی، برا حسین گریه کن. یعنی تا گوشه چشمتون تر شد، برا هر مورد و موضوع و مسئله و هر چیزی زود دلاتون رو متوجه کربلا کنید و برا حسین ناله بزنید. گناهکارای مثل من رحمت واسه خدا حسینه. میخوای خدا زود ازتون راضی بشه، میخوای زود بگذره ببخشه، برا حسین گریه کنید. عشق برای ابی عبدالله پرونده سیاه اعمال و میشویه، پاک میکنه، فاصلت و با امام زمانت کم میکنه، موجب رضایت و خوشنودی خدا. یا سابقا یا دافع یا نور المستوحشین في الظلام، یا لمن لا يعلم. صل على محمد وآل محمد وفعل بما أنت أهل ولا تفعل بما أنا أهل. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا.